الله وبركاته. له معنا مقطع جديد، أول شي ما تنسوا like share subscribe هذا القناة يا شباب. خلينا نبدأ يلا. يا زعيم الدرب لمن حضرت ادعس يلا يلا. مشايق اللي فرضنا السيطرة. هلا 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 هي. وزودت الحشود تم واحد لا تحرفان تفنك فنا. اطلق عنانك ولا تعترف بيد قيود، المكان طيب على روس الاشهاد جهرة. يا زعيم الدرب لمن حضرت لك وجود، انت نعم السايق اللي فرضنا السيطرة. يا محط اعجابي الدرب بالهبة تزود، لك عمت الموتر وصرت خير ظهره. باغي العليا تحزم بها وابقى سنود، قال طل الغانم وكل حمل تقدره. عاشق النوماس ما ينزل ويهوى الصدر. هذا انا عم لعبة يا شباب. اول شي ما تنسوا like share subscribe هذا القناة يا شباب. يا زعيم الدرب بس انا ما بحكي بشان الاغاني يا شباب. انت نعم السايق اللي فرضنا السيطرة. الرقا دايم يسمى عدو الاهل دود، لاحتمال موقف ما حد فيه وقوفه ينكره. طاير دمه على العز ما صابه برود، الفعول الوافية كل موقف سطره. اقطع الفرجة ولا تلتفت لتحسود، كل درب واتي الخير. انا كان بدي اصوركم هذا الفيديو يا شباب مشان نسوق السيارة يعني. بس. انت نعم السايق اللي فرضنا السيطرة. وطرخولة تنحني غير في وقت السجود، للإله الواحد اللي تحمد وتشكره. يا زعيم الدرب من حضرت لك وجود، انت نعم السايق اللي فرض له السيطرة. يا زعيم الدرب من حضرت لك وجود، انت نعم السايق اللي فرض له السيطرة. يا زعيم الدرب لمن حضرت لك وجود، انت نعم السايق اللي فرض له السيطرة. يا زعيم الدرب لمن حضرت لك وجود، انت نعم السايق اللي فرض له السيطرة. okay خلصت الاغاني. وش ما تنسوا like share subscribe هذا القناة يا شباب. كان بس بدي اصوركم هذا الفيديو تبعت السيارة، هذا السيارة تبعت العربي يا شباب. okay اجا طلع اغاني تانية يا شباب ما بعرف يعني. هي بس شو هاد؟ خلينا نغير على اغاني تانية، عم نغير على اغاني تانية. خلينا نلعب مرة تانية يا شباب. okay يا شباب هاد حلو حلو حلو، هذا حلو ايه. okay هيك حلو. يلا خلينا نمشي. وتعدى كل شيء لو مال. شوفته صارت علي صعبة. شوف ما شاء الله هذا شو اسمه. هذا اللعبة تحت بال description يا شباب، مين بده ينزلها خليه ينزل اللعبة. من حظ ولا حط على اغاني تانية. شو هذا؟ هيو سام هون. يلا اس اس مع سيارات حوالي بتحاول ايه يلا يلا ايه. اول ما برضى كل التاني داعس بنزين على الاخر ما بيهمني، مركب تيربو بالسيارة تطيرني، بهجم يمين شمال يا عم شوف فني، بطلع بالمراية السيارة قربت جنبي، بتزمر لي بدها تتعداني، فتحت تيربو وجاوزتني، انا السواق صح من هذا بتحداني، ركزت وانتبهت وظبطت لك حالي، عدلت السيارة. يلا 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 يلا. دعست البنزين وانطلقت من غير ما اطول، غيرت ثاني لحقته الثالث، قربت على اللي قدامي وفتحت لك تيربو وتجاوزته، صار ثاني ولا ثالث ما بيهمني، المهم اني سبقته. بهجول على اليمين بهجول على الشمال، انا سواق ماهر عال العال، سيارتي معدلة احدث تعديل، لونها جنطاتها مميزة غير. بهجول على اليمين بهجول على الشمال، انا سواق ماهر عال العال، سيارتي معدلة. الصورة، العيون ما بتتركني، اي واحد بنتقدني ما بسمعه من صوت الموتور الصح اللي عندي. ما حدا طلع اللي براسي، الشرطة زهقت من كتر ما دورت علي من الاساس. ملك الدرفتات والسباقات، نجرب لك جميع انواع السيارات، ملك الفنيات والتعديلات، فيش تعديل راح علي عندي المعلومات. مش اي واحد بيقدر يعمل drift اسمعني، مش مصدق اسال زفتة الشوارع عني. مش اي واحد بيقدر يعمل drift اسمعني، مش مصدق. okay شباب، لا تنسوا like share subscribe هذا القناة لازم تسكر. يلا السلام، peace.